السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية طيبة مني أنا قصي معمار لجميع متابعي قناة لمسة فن تاتش أوف آرت من جميع أنحاء العالم. حكينا بفيديو سابق عن طريقة تركيب سكك حديد لسقف مستعار من الجبسون بورد، حكينا فيه عن الألعاب بالتفصيل. قبل ما أبدأ الفيديو الجديد اللي هو عن طريقة تركيب الجبسون بورد بدي أعطي بعض الملاحظات اللي كنا عم نحكي فيها. المسافة اللي لازم نتركها بين قطعة الشانل والثانية لازم تكون من 60 ل 70 سم. أكثر من هيك بيكون غلط. المسافة بين قطعة الأوميجا والثانية 40 سم، والمسافة بين الحامل سواء كان نوازل من الزوايا أو شانل أو تيج مثل هون ما لازم تزيد عن 60 سم أيضا، 60 أو لحد أقصى 70 سم. أنا مشيت بمستويات أقل من هيك، 55 مثلا هون، آخر مثلا 60 سم هون، ومتزن بالأبعاد اللي عندي هون بين كل قطعة أوميجا 40 سم. عندي القطعة الأولى من الأوميجا على 40 سم، الثانية 80، الثالثة 120، بتركها محررة شوي لأني رح ثبتها حسب ما كان ما يحكم معي اليوم، ممكن بعدين يكون في شوية ميول بالحيل تضطر إنه هي باللوح يمين أو شمال رح اترك هي محررة. الفيديو السابق رح اترك لكم إياه بشاشة النهاية بآخر الفيديو. اليوم رح نحكي عن طريقة تركيب ألواح الجبس. هذا الفيديو لا يقل أهمية عن فيديو تركيب الحديد، إنما إذا كان في عندي غلط بتركيب الحديد ما رح أستفيد من القواعد اللي بنعطيك إياها لتركيب ألواح الجبس. تابع. أولى المراحل بتركيب ألواح الجبس هي إنه نجرب القطعة ونحاول نركبها مكانها. بدنا ننتبه على ثالث قطعة أو ثالث قطعة أوميجا مشان يكون مسافتها على منتصف. بالأوميجا في منصف بده يكون نصها لهالقطعة ونصها للوح اللي بعده. القطعة ممتازة من كل الجهات، رح ننزل اللوح ونثبت الأوميجا. هلا بدي اخذ على مكان الاوميجا حتى تسهل علي احنا ما نفتش عليها هون او هون، بتكون اخذ المكان. هلا بدنا نحكي عن ملاحظة. المسافة بين البرغي والبرغي هون ما لازم تزيد عن 20 سم كحد أقصى، أنا عاملها أقل بس ما لازم تزيد عن 20 سم. المرحلة الثانية هي إنه نحن لازم نربط بين اللوح واللوح الثاني دائما، في أوميجا بتربط، بإمكاني استعمل شانل بهالشكل أو شانلين ما في مشكلة، أو أنا بالعادة على الأغلب بستعمل قطعة أوميجا وحدة تجمع بين اللوحين. هلا صرنا جاهزين لنركب اللوح الثاني. هلا عندي ملاحظتين انا. اللوح الاول مع اللوح الثاني لازم يكون مستوي تماما بهالشكل تماما، وهون لازم يكون على نفس الضغط. خلصنا الصف الأول، شغل تمام، مستوى واحد وخط عندي واحد.
هلا الملاحظه اللي بدنا نحكيها على الصف الثاني انه الوصول ما لازم تلتقى مع بعضها، يعني اللوح اما انه يكون اقصر او اطول. طبعا هون اخذنا قياس الاوميجا الثالثه وممتازه وثبتناها. راح على خير. هلا في شيء بدنا ما ننساه كثير ضروري بيعمل مشاكل، اللي هو انه لازم نترك اسلاك الكهرباء فوق الديكور ونعرف وين مكانه. بعد الكهربائي بإمكانه يفتح سبوت مكان سبوت ويمد ايده ويمسك اسلاك الكهرباء. هيك هلا بنكون خلصنا من الجبسن بورد بشكل كامل. الملاحظات اللي حكينا عنها انه ابعد مسافه بين المراغي ما راح تزيد عن 20 سم، والوصول لازم نجمع بين الوصلين بقطعه اوميجا او تشانل او اي شيء يجمعهم. هيك بضمن انه الجبسن بورد ما راح يريح بالايام والفواصل تبين معي. اخر مرحله من تركيب الجبسن بورد، يعني عم نعتبر هي المرحله من مراحل تركيب الجبسن بورد، هي لزق الشاش. شاش في عليه ماده بلاستيك صناعي بيلزق طبعا، بس انت بدك تثبته بالغرام. بعد ما نلزق الشاش ندهن فوقه غرا. غرا هو الغرا اللي بيستخدموه النجارين العادي، بس نوعيه تكون يعني منيحه. سماكته تكون يعني مائل للسميك شوي، ما تكون خفيفه. هيك بيكون السقف المستعار خالص 100%. المشكله اللي بيحكوا عنها معظم المعلمين والزباين انه الوصول بتتفطر، ان شاء الله بهالطريقه ما راح يفتح وصل ولا بعمره فتح وصل معنا. هلا في ملاحظه بدنا نحكي عنها هون. في القطعه هاي بدنا نفكها لانه معرضه للحراره، لاحظا لما بيركب الشمنه راح نركب بدالها لوح لونه زهري. شو الفرق بين اللوح الابيض
والاخضر والزهري، بترك لكم اياه باخر الفيديو بشاشه النهايه على اليمين، وكيف طريقه تركيب الشمنه كمان بترك لكم اياه على اليسار بشاشه النهايه. اذا عجبكم المحتوى لا تنسوا الاشتراك بالقناه والضغط على زر الجرس، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.